Baye Mbaye lo jitu ñu exi ci sang wu tedd bi Baye Mbaye bari na fu serigne bi dem fo xamanteni moy yikiti bu ko defé rek ñu daldi ko duggal anene ci sa digal bien sûr Baye Mbaye daldi barkelu rek momit inshallah ñu daldi delu côté beulé ñew ci après Ibrahima Gueye sopp nabi la tay dem ci chérif machallah min qablaha qitta fi dhilal wa fi مصدودين حيث يخصف الورق ثم هبط البلاد لا بشر أنت ولا مرة ولا علق بل نطفة تركب السفينة وقد الجمى نصرا وأهله الغرق وردت نار القليل مقتتما تجول فيها فلست تخترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا تبق تحتوى بيتك المهيمن من اندفاع يا تحتها تقوق وانت لما ولدت اشرقت الارض وضاءت بنورك الافق نحن في ذلك الضياء نور وصل الرشاد نحترق اللهم انا نسالك بجاه الممدوح عندك والمادي ان تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وان تهدينا الى صدر الرشاد يا مصطفى من قبل نفسة آدم والكون لم تفتح له أعلاق يروم محلوق ثناك بعدما أثنى على أعلاقك الفضاء وصل على سيدنا محمد الفاتي لما سبق ناصر الحق بلا صراطك المستقيم على متى يبدو في الداج البهيم جبينه يلعب مثل مثباي دجى المتوقد فمن كان أو من ذا يكون كأحمد نزاما لحق أو نكال لملحد أغر علي بالنبوة خاتم من الله برهان يلوه يشهد وضم لي لا اسم النبي لسني إذا قال في قمت المؤذن أشهد وشق له من اسمي لجده فزل العرس محمود وهذا محمد صلى الله عليه وسلم تهدي به الناقة الأدماء متجرا من بر كالبدر جلا ليلة الظلم وفي عطافي وأثناء قدرتي ما يعلم الله من دين ومن كرم إن الرسول لطيف يصطدى به مهند من سيوف الله مسلول هو أبيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة الأرامل يلوز ذيل لاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل منزه عن شريك في مآسبه فجوهر الحسن به غير منفهم دام دعد النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف وانصب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيورب عنه من ناطق بفم لو ناسب قدره آياته عزما أيسمو حين يدعى دارس الرمم لم يمتهنا بما طال العقول به حرصا علينا فلم نرت ولم نهن أيا الورى فممانا فليس يرى للقرب والبغض فيه غير منفخم كسمس تجار العين للعين من بغض صغيرة وتكل طرف من أمن وكيف يدرك في الدنيا حقيقة قوم يا منتسل لو عنه بهلم فما البغى الإبن في أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل حبت محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل وسلم على من فاتحيته لبني رجال براطن السلام ومن قاتميته براطن العطف والكمال اللهم صل على سيدنا محمد بحر انوارك ومعدن اسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وامام حضرتك وطراز ملكك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك لسانان الوجود
والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من رضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وأزواجنا وزرنا يا رب العالمين لسادة من الزهر أقدام فوق الجبال إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاء فبجاي وبيزي طيب لنا عش الحياة واحتم لنا بالقرية من لا لنا رب سوى هرية ربي بمرحتي الشفي بالمنطق البديع القب يا مؤملي هرية ربي بمرحتي الشفي بمنطق البديع القب يا